دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. دونك on a aujourd'hui un live très important على قبل au titre ديال لو جورنال. ديجا كنا درنا في لا كونطابيليتي جينيرال درنا لو بيلان، من وراه درنا لي كونت شيماتيك، ابري لي كونت شيماتيك درنا سي بي سي. دابا ان شاء الله غادي نديرو لو جورنال. دونك كنتمنى الله يوفقنا ووفقنا جميع باش انني نوصل لكم اكسبليكاسيون اللي هي تري سامبل و تري كلير باش نفهمك شنو هو لو جورنال وكيفاش تولي تخدم به او نيفو دي لي زيكزامان اي او نيفو دي لي زيكزارسيس. دونك ما نضيعوش الوقت. دونك ما تنساوش بالله حاول انك تقول بالله راه اليوم ماشي هو غدا، وبدا بريباراسيون. عول على راسك، ما تعولش على لي بروف، باسكو الا بقيتي معول على لي بروف تيديروا معاك الحاجه عاد تراجعها غتلقى راسك فاتك الكار وغتلقى راسك بالله راك مشيتي فيها. دونك نبداو على بركه الله. دونك غادي نوصيك هو انك لو بلان كونطابل اي اوتوريزي، حطو حداك، حط حداك داك الدفايتير اللي كتراجع معايا به، اللي كنعطيك اي حاجه جيسبيغ عندي انا بالله راك كتكتبها وكتنوطيها. دونك بوغ موا الا تبعتي داكشي اللي كنقولك راك غتمشي مزيان، ما تبعتيش غتلقى راسك بالله راك ناقص. نعاود بالنسبه لنا الجداد باش تتبع معايا، كتشري واحد الدفتر صغير كتكتب فيه لي ريزومي اللي كنعطيك اترافير لي لايف، وكتخرج لي زيكزارسيس اللي كنعطيك وكتاخذ لا بريز دو نوت. دونك داكشي اللي كنشرح لك ماشي هو اللي كاين في الورقه. دونك في الورقه كتبع معايا داكور، هذاك الشيء راه مكتوب، ولكن داكشي اللي كنشرح لك كنقولو فيربالمون. دونك باش ما نضيعوش الوقت حاول انك ما تخليش لانفورماسيون عندك، بارطاجي مع الناس باش يدخلوا يستافدوا، راك ما غتخسر والو. دونك نبداو على بركه الله. دونك غنتورني لكم الكاميرا ان شاء الله باش نبداو الدرس ديالنا الجديد اللي هو الجورنال. بالنسبه للبيلان لي كونت شيماتيك سي بي سي راه صوبتو لكم وقديتهم وحطيتهم في لاشين يوتيوب ديالي. كتب كانيا ايوب KANIA.ايوب في لاشين يوتيوب ولا في الانستغرام، راه غادي تلقاني. بالنسبه رانا خليت لكم اخر فقره راه حطيتها لكم في السي بي سي، راه هي حطيتها لكم في كومونتير، دخلوا تشوفوها حتى هي باش انكم تستافدوا. دونك دير لو بارطاج باش هاد لو لايف يوصل للناس باش تستافد اكثر. دونك ما نضيعوش الوقت، نبداو على بركه الله. دونك كيف كتشوف معايا هنا، دونك لو جورنال راه سي تري سامبل. نتمنى من الله يوفقنا. داكوغ، يلا تبع معايا دابا مزيان. او ميم طون من نكون نشرح غتستافد، تصنت ليا او ميم طون تكتب. داكوغ. دونك كيف كتشوف هنا وصلنا للدرس الخامس اللي هو لو جورنال. تري بيان. دونك لو جورنال اش كيقول لك هنايا؟ سي تري سامبل، تبع معايا مزيان. نعطيك واحد لا ديفينيسيون اللي هي تري سامبل تجاوب فيها في ليكزام، وغنوريك كيفاش كيترسم مع ليكزامبل. ضربت لصقت. ديفينيسيون لا فورم ديال لو جورنال اكزامبل. كومون اترافير ليكزامبل غادي نوريك كيفاش ترانسفورمي اون اوبيراسيون لواحد لو جورنال. تري بيان. دونك لو جورنال سي ان enregistrement. Bien sûr, c'est un document comptable qui permet pour l'entreprise d'enregistrer les opérations d'une manière chronologique et des opérations commerciales, industrielles, etc. de l'entreprise d'un registre. D'abord, les entreprises, dans la réalité, qui connaissent la fin de l'année, le registre. واحد الكتاب، هذاك الكتاب كيكون عباره على ان جورنال فيه كاع لي زوبيراسيون ياك اللي طراو وكور لهذاك لاني كديروا لونتربريز باش كوم سا لا جاها لو فيسك ولا لا جاها لو كونترول فيسكال اي اوبليجي كو لا سوسيتي خاصها دير واحد لو ريجستر ويكون في هذاك لو ريجستر كيكون فيه واحد لو جورنال. هذاك لو ريجستر
هو واحد لو جورنال كيكون طويل، كتاب كيتصاو ياك كيداروا فيه لونجسترومون ديال هادوك لي زوبيراسيون كوميرسيال اي اندستريال دون مانيير كرونولوجيك. دونك اللي خصك تعرف هو ان لو جورنال سي ان دوكيمون كونطابل qui permet pour l'entreprise d'enregistrer, d'accord, d'une manière chronologique les opérations commerciales, industrielles, etc. de l'entreprise dans un registre. Donc les opérations كاملين اللي كيطراو au cours de l'année l'entreprise كديرهم في واحد لو جورنال ياك، ولكن خاصك تحافظ على الترتيب. دونك كيفاش هنايا دون مانيير كرونولوجيك، يعني خاصك تحترم لا دات. زعما باغ اكزومبل درتي اوبيراسيون في جونفيي اوبيراسيون في مارس كتسبق جونفيي عاد مارس، داكوغ. دونك هذه هي لا مانيير كرونولوجيك. دونك غادي داكشي متوالي زعما من صغير وانت طالع، داكوغ. دونك لا فورم ديال هاد لو جورنال كيف كتشوف معايا هنا راه تري سامبل. ها هو كيفاش كيترسم لو جورنال. دونك لو جورنال كيف كتشوف هنا ان كيترسم على هاد الشكل هذا، داكوغ. دونك هاد الشكل هذا هو لو جورنال. دونك تبع معايا بعد ما عطيتك لا ديفينيسيون شرحتها لك، عقل عليها باش تجاوب عليها في دي كيسيون تيوريك في هاد لو موديول هذا. باغ كونطخ لا فورم اللي غتولي تخدم بها لو جورنال هي هذا. دونك كترسم هكا وكترسم هكا. دونك في هاد لا فاز هادي كيكون لي زومبلوا، يعني لي زوبيراسيون اللي كنتي كديرهم في لومبلوا، اوترومون دي لي زوبيراسيون اللي كيكونوا في الديبي. وفي هاد لا بارتي هادي غوش دغوات بلوتو كيكونوا فيها لي ريسورس، يعني داكشي اللي كنتي كدير في الكريدي. تري بيان. بالنسبه لهنا كتحاول انك دير هاد لا بارتي هادي دير فيها النيميرو ديال لي كونط ديال لي زومبلوا اللي كاينين في الديبي، وعندك في هاد لا فاز هادي كدير فيها لي نيميرو ديال لي كونط اللي عندك في لي ريسورس، يعني اللي كنتي داير في الكريدي. نعاود عرفتك بلا تلفتي، ولكن داكشي علاش غنعاود لك باش نثبت لك لانفورماسيون فين في الدماغ ديالك. تري بيان. دونك بالنسبه لي انا ما تنساش دير بارطاج باش كومسا الناس تستافد. هنا هذا هو لا فورم ديال الجورنال. تري بيان. لا فورم ديال الجورنال اش كيقول لك؟ خاصك تحترم ليا ان هنا هاد لا فاز هادي كنديرو فيها لو كونط اللي كنديرو في لومبلوا، يعني لي زومبلوا. تري بيان. واي حاجه عندك في الديبي عارفه بلا كتكون في الديبي ولا عارفه بلا كتكون في لومبلوا، فين كديرها في هاد لا فاز. وهنا كدير لو مونطون ديالها، يعني المونطون ديال الديبي. تري بيان. بارابور لهاد لا بارتي هادي كنديرو فيها لي ريسورس، يعني لي كونط اللي كيكونوا في لي ريسورس، يعني لي كونط اللي كيكونوا في الكريدي. دونك بعد ما قلت لك ان امبلوا كيحطوا في هذاك الشيء اللي في الديبي ولي ريسورس كيكونوا في هذاك الشيء اللي في الكريدي. هنا جيت في الجورنال كنقول لك بلا ان هاد لا بارتي كيكونوا فيها لي زومبلوا اي لي كونط اللي كيكونوا في الديبي، وهنا كيكونوا لي ريسورس يعني لي كونط اللي كيكونوا في الكريدي. تري بيان. تبارك الله عليكم. بالنسبه لهنا ها لو نيميرو ديال لو كونط اللي كيكون في لومبلوا كتعطي واحد النيميرو اترافير ان بلان كونطابل. دونك نتا ميزتي ما بين امبلوا ريسورس، ميزتي ما بين ديبي كريدي. كنجي هنا كنقول لك لومبلوا ولا ديبي، اي كونط عندك في لومبلوا ولا في ديبي كديرو هنا وكدير نيميرو دو كونط ديالو هنا. بالنسبه لهنا كدير لو مونطون ديال هذاك لو كونط اللي عندك في الديبي. في هاد لا فاز هادي كدير لو مونطون اللي عندك. تري بيان. ما عندي ما نسالكم، لو لايف وصل ل 304. دونك برافو عليكم، ما عندي ما نسالكم. قلنا هاد لا فاز هادي كيكونوا فيها لي ريسورس، يعني اي كونط عندك في الريسورس يعني راه كاين في الكريدي، اوتوماتيكمون في الجورنال كتجي كتحطوا ليا هنا، وهنا كتحط لو مونطون ديالو، يعني لو مونطون ديال الكريدي. برافو عليكم.
تبع معايا، ثق فيا ان شاء الله ربي غيسهل عليك وغتزيد لقدام. بالنسبه من بعد ما حطيتي لو كونط اللي عندك في الغوسورس، يعني لو كونط اللي عندك في الكريدي حطيتيه هنا، كدير له النيميرو دو كونط ديالو هنايا. دونك هذا هو لو جورنال. جوج حوايج نسيت ما قلتهم لك، هو هنا كدير لا دات ديال لوبيراسيون، ها هي درتها لك هنا. دونك هنا لا دات ديال لوبيراسيون. باغ كونطخ هنايا كدير ليبيلي ديال لوبيراسيون، يعني اون اكسبليكاسيون على لوبيراسيون. باغ اكزومبل لا ناتور ديال لوبيراسيون، شنو الطبيعه ديال لوبيراسيون، واش عندك اون اوبيراسيون داشا ولا فونت ولا مثلا بايمون ولا ريغلومون ولا مثلا ريغلومون اون ديت اتسيتيرا، ولا روتور دو مارشانديز اتسيتيرا. دونك بعد ما شرحت لك لا فورم وقلت لك كل حاجه كيفاش كدير، جيت غادي نعطيك واحد ليكزامبل باش تعرف في الامر الواقع اشنو كيكون عندك. يعني ديما هادو هما ليكسبليكاسيون ديال لي كور ديالي، كنعطيك ديفينيسيون، كنعطيك لا فورم، كنعطيك اكزامبل باش تعرف في الواقع كيفاش كنستعملوا لو جورنال. دونك لو جورنال هنا غنعطيك واحد ليكزامبل اللي هو تري سامبل تري بيان. عندك لو 5 1 achat de marchandises à crédit 1000 dirhams. هاد لوبيراسيون هادي غنديروا ليها لونجسترومون في لو جورنال، يعني غنسجلوها في لو جورنال كونطابل. تري بيان. اول حاجه قبل ما تونجستريها خاصك تعرف بلا ان اي اوبيراسيون كيكونوا فيها دو كونط او بلوس، يعني دو زيليمون او بلوس. بعد ما علمتك تاناليزي لوبيراسيون اون تيرم امبلوا اي ريسورس اي اون تيرم ديبي اي كريدي، غادي نجي غنقول لك هنا فينا هو الاليمون اللي غيكون في لومبلوا يعني في الديبي، وفينا هو الاليمون اللي غيكون في الكريدي، يعني شنو هو الاليمون اللي هو ريسورس وشنو هو الاليمون اللي هو امبلوا. بيان سور انت غتقول لي امبلوا يعني راه في الديبي وريسورس راه في الكريدي، هادشي اللي علمتك. دونك انت اناليزيها مع راسك باش من تاناليزيها غتجيك سهله فين تحطها في الجورنال. فهمتوا؟ دونك يلا تبع معايا. دونك سطر معايا جاوب، هي نورمالمون غتجاوب انت لراسك. تري بيان، غتجاوب انت لراسك، وقبل ما ندير انا لا كوريكسيون غادي تشوف راسك واش فهمتي داكشي اللي شرحت لك ولا لا. تري بيان. دونك عندك هنا achat de marchandises à crédit. Très bien. 1000 dirhams. Donc, on analyse l'opération en termes emploi ressources et en termes débit et crédit. L'opération هنا خاصني أول حاجة كنقول sortie entrée. شنو اللي دخل عند l'entreprise وشنو خرج. يعني بالنسبة لل'entreprise شرات سلعة. Très bien. Donc أن هذا c'est un compte de charge كيتأوغمونطا في الديبي وكيديمينيو في الكريدي. دونك achat de marchandises دخلت للشركة، دونك c'est un emploi كنديرها في الديبي. دونك غادي نجي ها هو امبلوا او ديبي، كنجي كندير هنا اشا دو مارشانديز، وكنجي هنا كندير لو نيميرو دو كونط ديالها. تري بيان. لو نيميرو دو كونط ديالها هو 61 11. علاش؟ هذا سي ان كونط دو شارج، كنلقاوه فين؟ في البلان كونطابل، كنلقاو فاش من صفحه. حل معايا داك البلان كونطابل ديالك باش تعرف اش من كونط كندخلو اشا دو مارشانديز. دونك achat de marchandises كندخلوها c'est un compte de charge، كندخلوها في لاباج 18 في البلان كونطابل، يعني 18 في لو نيميرو 611. تري بيان تري بيان. دونك ما تنساش دير لو بارطاج ديال اللايف. نرجعوا دابا نشوفوا لوطخ اليمون. من عند من كنشريو حنا؟ كنشريو من عند لو فورنيسور. دونك لو فورنيسور هنا باقي ما خلصتوش، فيما تشوف اكريدي عرف راه فورنيسور. مي الا كنتي كتبيع وقالوا لك اكريدي عرف راه هذيك اكريدي راه بالنسبه لك انت راه كليان، ولكن حنا هنا كنشريو اكريدي بالنسبه لينا خصنا نقولوا من عند من عند لو فورنيسور. دونك كنجي هنا كنكونطابيليزي فورنيسور فين؟ في الكريدي. تري بيان برافو. دونك هنا لو فورنيسور لو نيميرو دو كونط ديالو هو 44 11. باش تجبد هذيك 44 11 في البلان كونطابل غتمشي تجبد معايا الصفحه، ياك؟ غتمشي تجبد معايا الصفحه 15. دونك 15 لاباج 15 هذاك سي ان كونط دو باسيف سيركيلون. اول اليمون ولا اول كونط عندك في الباسيف سيركيلون هو 44 11 فورنيسور. دونك كتجي دير هنا فورنيسور. لا بلوبار كيسولوني استاذ
كيفاش كنحفظوا بلون كونطابل ولا كيفاش كنعقلوا على لي كونط. كنقول لك انك خصك من تكون تقرا معايا تجبد بلون كونطابل. دونك كنقول لك انا سير شوفوا باش تحاول انك تكتب عليه بقلم الرصاص كيفاش استاذ قال لي فين كنستعملوا هاد لو كونط باش تبقى عاقل. اما لا ما كنتيش كتفتح لو بلون كونطابل الله يخليك معايا، دونك راه غتلقى راسك بالله راه كيف شريتي كيف باقي ما عمرك غادي تحركو وغتلقى مشكل في ليكزام. تري بيان. دونك كلشي فهم معايا هاد ليكزامبل. اشا دو مارشانديز ا كريدي 1000 درهم. دونك ها هي لونغيسترومون كونطابل ديالها. دونك هنا كنديرو لو كونط اللي عندنا في لومبلوا، وهنا كنديرو لو كونط اللي كاين في الغوسورس. يعني هنا كيكون الديبي وهنا كيكون الكريدي وهنا كيكونوا لي نيميرو ديال لي كونط. باغ كونطخ هنا كنديرو لو مونطون ديال لومبلوا وهنا كنديرو لو مونطون ديال الغوسورس. تري بيان، برافو عليكم. دونك هنايا حسيت بالله فهمتوا معايا. دونك دابا غنعطيكم دي تكنيك دي زاستوس باش تعرف كل اوبيراسيون اللي تعطاتك فين غديرها، واش في الديبي ولا في الكريدي. داكشي علاش جيت انا عطيتكم واحد دو شيما اللي باش تبقى عاقل عليها مزيان. تري بيان. جيت هنايا قبل ما ندوزو لاباج الثانيه، عقل بالله ان لي شارج كنلقاوهم في الكلاس 6 ودائما كنديروهم في الديبي، صوف الا في حاله وحده فاش كيكون عندنا ان روتور دو مارشانديز. فالحاله فاش كنرجع السلعه للفورنيسور، لا رجعت السلعه ما عجبتنيش ورجعتها للفورنيسور، في هاد الحاله هادي هاد لو كونط دو شارج يعني سوا اشا دو مارشانديز سوا اشا دو ماتيير بروميير، هاد لو كونط هذا كيولي فين في الكريدي. علاش؟ حيت خاصو يتانولا باسكو ديك السلعه ما بقاتش في الحوزه ديالي، يعني ما بقاتش ديال الشركه. دونك هنا توت لي كونط دي شارج سون كونطابيليزي او ديبي sauf dans le cas d'une facture à voir ou annulation. يعني d'une facture à voir كتعني بلا دان روتور، حيت فاش كيكون عندك واحد لو روتور دو مارشانديز كتصوب عليه اون فاكتور دافوار، ولا في الحاله فاش كتبغي تانولي واحد لاشا دو مارشانديز يعني ما تبقاش حاسبها عليك. تري بيان. دونك بعد ما دابا شرحت لك وفهمنا مزيان لو جورنال لا فورم ديالو، دابا غنعطيك لي زاستوس، يعني غنعطيك دي تكنيك باش غتولي تميز الله يرضي عليك ما بين الديبي والكريدي. يعني في شاك اوبيراسيون شنو هما الكليمات اللي غيعطيك في هذوك لي زوبيراسيون. دونك انت اوتوماتيكمون ديك الكليمه اللي كيعطيك خاصك تعرف فاش من كونط غتدخلها في لو بلون كونطابل. تري بيان.